السلام عليكم أصدقائي الطلبة. وصلنا هنايا لإكزرسيس 5 السلسلة ديال التمارين ديال لامورتيسمون. خدمنا الديغريسيف، شفنا كيفاش كنصاوبو طابلو دامورتيسمون ديالو. دابا هاد لإكزرسيس غادي نشوفو كيفاش نجبدو لي طو، حتى هو غادي نعاودو فيه ديك القضية، وغادي نشوفو كذلك الكونطابيليزاسيون ديال لي زامورتيسمون كيفاش كتكون. L'extrait de la balance avant inventaire. هادي avant inventaire يعني les amortissements مازال ما تحسبوش. De l'entreprise Naïm est donné en annexe. L'entreprise a été créée le 1er janvier 2016. تكريات في شهر 1 2016. En outre, on vous communique les renseignements suivants. Une voiture de livraison achetée à 40 000 dirhams. شريناها ب40,000 درهم في 2 في شهر 1 2016، وفي 2018 بعناها ب19,000 درهم le 1er 10 2018. Seule l'écriture suivante a été passée ديال هادي باش بعنا هادي هي اللي دارت هاد l'écriture. هنايا عندنا لا بنك مع البري دو سيسيون دي immobilisations corporelles 19,000 par chèque. Les immobilisations ont été acquises au 2 janvier 2016. فاش يلا تكريات l'entreprise هنايا sont amortissables selon le système constant يعني linéaire. Extrait de la balance avant inventaire. عندنا matériel transport فيه 120,000، mobilier de bureau فيه 80,000، والماتيريال البيرو فيه 60,000. هادو لا فالور ديال كل ريبريك شحال فيها، وهنا شحال ديال لامورتيسمون داز. دابا حنا دوزنا 2016 و 2017، التوتال ديال 2016 و 2017 بالنسبه للامورتيسمون ديال الماتيريال ترونسبور هو هذا 48,000، وهنا 20,000، وهنا 12,000. شنو هو السؤال؟ passer au journal les écritures de régularisation d'inventaire. خاصنا نديرو لي زيكريتور كونطابل ديال هاد لانفونتير، حيت هنا عطينا افون انفونتير. اول حاجه خاصنا نعرفو لو طو دامورتيسمون ديال كل حاجه، ديال الماتيريال ترونسبور وديال الموبيليي دو بيرو وديال الماتيريال دو بيرو. كيفاش غادي نديرو نعرفوهم؟ غادي نخدمو العلاقه اللي كنخدموها دائما. شنو هي هاد العلاقه؟ هي هادي، غادي نشدوها نديرو ليها هنايا كوبيي، نجيو هنا واحد البلاصه خاويه. عندنا الماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو ترونسبور شحال فيه الماتيريال دو ترونسبور، وعندنا الموبيليي دو بيرو، عندنا 3 نحطوهم هنايا كل واحد ولا فالور ديالو. لي فالور ديالهم هما هادو، كوبيي كولي نحطوهم هنا. دابا ولي زامورتيسمون ديالهم هما 48,000 و 20,000 و 12,000. دابا ديك القاعدة اللي خدينا قبيلة هادي نجيو نديروها هنا، دابا هنا نديروها هنا وهنا وهنا. هنا الماتيريال ترونسبور هاديك لا فالور دوريجين ديالو، لا فالور دونطري هي 120,000. اذا الا درنا 120,000 فوا اكس لو طو ما عرفناش شحال، فوا شحال عندنا من شهر، عندنا 2016 كلها و 2017، ولكن 2018 مازال، حيت قالوا لنا هنا افون انفونتير يعني عندنا جوج ديال الاعوام. جوج ديال الاعوام كل عام فيه 12 شهر هي 24. هنا غادي نديرو 24. الا ضربنا هاد 120,000 في اكس اللي هو لو طو في 24,000 في 24 على 12 غتعطينا 48. هنا عاوتاني لا فالور دونطري هي 80,000، وعندنا 24 شهر كذلك.
وهنا لا فالور دونطري هي 60000 و لو نومبر دو موا دوتيليزاسيون هو 24. إلا درنا 120000 في إكس 24 على 12 غتعطينا 48. هنا 80000 في إكس في 24 على 12 غتعطينا 20000. 60000 في إكس في 24 على 12 غتعطينا 12000. هادو معادلات من الدرجة الأولى ساهلين. إذا غادي نجبدو هاد إكس في كل حالة. في الحالة الأولى غادي نلقاوه 20، في الحالة الثانية غادي نلقاوه 12.5. حسبوا هادشي راه عندكم كالكولاتريس. وفي الحالة الأخيرة هادي غادي نلقاو 10. دابا عرفنا لي طو. دابا اش غادي نديرو؟ غادي نحسبو لي دوطاسيون بالنسبة للعام 2018. دابا هنا نزيدو نهبطو هنايا. هاد العام 2018 مازال ما حسبناش ليه لي دوطاسيون ديالو. نبداو بهذه هي الاولى. لا، نبداو بهاد، نبداو بهاد 80000. الا بغينا الدوطاسيون اش كنديرو؟ كنديرو بلس 80000 مضروبه في 12.5 هي 0.125. خصنا نديرو هنا تساوي، هنا خصنا نكتبوها. دابا عطات 10000. نديرو هنايا باش يعطيونا، الله أكبر، هنا 60000 وهنا 120000. إلا بغينا الدوطاسيون ديال 2018 ديال الماتيريال دو بيرو ها هي كتساوي 60000 مضروبة في 0.1 هي 10%، هي 6000. بالنسبة لا دوطاسيون ديال الماتيريال دو بيرو درنا هي 6000. كيفاش درنا ليها؟ 60000 نضرب في هاد لو طو اللي لقينا هو 10% غتعطينا 6000. اما بالنسبة للماتيريال ترونسبور، هو الماتيريال ترونسبور المجموع ديالو كله فيه 120000 ياك، وهاديك 40000 هذاك الكاميون اللي بعنا شحال اشنا هو هذا فواتور دو ليفريزون اشتي ا 40000. هاد 40000 راه داخله في هاد 120000. دابا اول حاجه نحسبوا لامورتيسمون ديال هاد 40000. بعناها، واخا بعناها حتى لو بروميي 10 راه استعملناها 9 ديال الشهور. خصنا نحسبوا ليها لامورتيسمون ديالها. اذا لامورتيسمون ديالها يكون كيساوي هادي مضروبه في 40 في 20%. هذا هو لو طو 0.2 هي 20% مضروبة، غادي نفتحو القوس، شحال استعملناها 9 ديال الشهور مقسومة على 12 شهر ديال العام كله، غادي تعطينا 6000. 6000 هو لامورتيسمون ديال ديك الفواتور ديال ليفريزون. دابا خصنا نعرفو لامورتيسمون ديال هذاك الماتيريال ترونسبور الاخر اللي من غير هاد الفواتور د ليفريزون. غادي نديرو 120 ناقص 40 هي 80، وهنا غادي نديرو 80000 اللي بقات لينا. هادي غادي نضربوها في 20% هي 0.2. ودابا هنايا هاد الماتيريال الاخر دو ترونسبور اللي من غير هاد لا فواتور د ليفريزون راه استعملناه العام كله. اذا غادي نديرو 12 مقسوم على 12 هي 1، غنديروها غير باش تبان ياك، غتخرج لينا 16000. يعني هذيك الفواتور د ليفريزون، فواتور دو ليفريزون لامورتيسمون ديالها هو 6000، وداكشي اللي بقى 16000 في الماتيريال ترونسبور. هادوك جوجهم محسوبين على الماتيريال
دو ترونسبور، هادوك جوجهم، وهادو كذلك حتى هما ماتيريال ترونسبور لامورتيسمون ديالهم. دابا غادي نجيو ندوزو نديرو لا كونطابيليتي ديال هاد لي دوطاسيون اللي خرجنا. هنا عندنا ماتيريال ترونسبور شحال فيه 16000 وفيه 6000، يعني جوج. 16000 بلس 6000 هي 22000. غادي نجيو هنا امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور في الكريدي غادي نديرو 22000. امورتيسمون ديال الموبيليي دو بيرو 2835 واحد، غتلقاوها في البلان كونطابل. شحال لقينا؟ هي 10000. هذا موبيليي دو بيرو، موبيليي دو بيرو فيها 10000، والاخرى فيها 6000 ماتيريال بيرو. التوتال ديال هادشي كله هو 92000. لهنا 6000 ماشي 60000. 6000 غادي يخرج لنا التوتال هو 38000. هاد 38000 هي اللي كدوز في دوطاسيون ديكسبلوطاسيون دامورتيسمون دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. هنا كنديرو الكونت ديال لا شارج 6193، وهنا كنديرو الكونت لو كونت ديال هذاك لامورتيسمون ديال هذاك الحاجه اللي باغي نامورتيوها. هادشي غادي نديروه في لو 31/12/2018 في لانفونتير. ملي نديرو لانفونتير كان عندنا حنايا قبل هاد ليكريتور هي اللي دازت افون انفونتير، وهنا هاد لا بالونس اللي كانت عندنا هادي حتى هي افون انفونتير. كان غير 48 دايز هنايا، دابا راه غتزاد عليه هاد 22000، وهنا هاد 20000 غتزاد عليها هاد 10000 غتولي 30000، وهنا 12000 غادي تزاد عليها هاد 6000 غتولي 18000. يعني هنا غادي تولي 48 زائد 22، هنا 20 زائد 10، هنا 12 زائد 6، وغادي تولي عندنا لا بالونس ابري انفونتير. دابا هادشي هو اللي غادي نديرو في الانفونتير. من بعد باقا خاصة واحد لوبيراسيون اخرى. اشنا هي؟ هذيك الفواتور دو ليفريزون مادام حنا بعناها اذا راه خرجات من لاكتيف عندنا، ما بقاتش في لاكتيف، اذا خصها تخرج. اش كنديرو الفي ان ا دي زيموبيليزاسيون كوربوريل والامورتيسمون ديال الماتيريال دو ترونسبور والماتيريال ترونسبور. شحال كندير الماتيريال ترونسبور؟ ها هو خرجناه من الكونت ديالو درناه في الكريدي، اذا غادي يخرج كان فيه 40000. شحال امورتيناه في العام الاول؟ لو طو قلنا هو 20% ديال 40000 هي 20% ديال 40000 هي 8000 العام الاول، بلس 8000 العام الاول، بلس 8000 العام الثاني، بلس 6000 العام الثالث. علاش درنا 6000؟ حيت امورتا غير 9 ديال الشهور ماشي 12 شهر. دونك التوتال ديال لامورتيسمون ديال هاد الماتيريال دو ترونسبور اللي داز فيه 22000. اذا هذيك الفي ان ا شناهي كتساوي لا فالور دونطري هي هادي 40000، كتساوي 40000 لا فالور دونطري ناقص التوتال ديال لي زامورتيسمون اللي دازو في هذاك الماتيريال، غتبقى لنا هنا 18000. وهادو هما لي زيكريتور اللي خصهم يدارو في لو 31/12/2018. هادو هما لي زيكريتور ديال لانفونتير. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس، فيه شويه ديال التعقيدات ولكن ركزوا معاه مزيان راه غتفهموه. بقى عندكم شي حاجه ما تفهماتش مزيان كتبوا لي في لي كومونتير، غادي نجاوبكم عليها على الاسئله ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق وشي فاليداسيون افيك مونسيون. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.